الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على معلم البشرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله وشيوخنا المبجلون وضيوف الكرام ورئيس الحفلة التخرجية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من سعادتي الوقوف أمام جمع البحير بين الأعوام والخواص أقدم خطبة مجزاة عن جور التعليم في مدارس الدينية في باكستان وأثره العظيم. إن المدارس الدينية في باكستان تمثل منارات نور وسط الظلمات الجهل والضياء، وهي من أهم المؤسسات التي حافظت على هوية الأمة الإسلامية، عقيدتها وثقافتها. تأسست هذه المدارس منزل القدم لتكون حصنا للإسلام ومصدر لإعداد العلماء والدعاة والمصلحين. دور التعليم في مدارس الدينية: الأول، لحفظ كتاب الله وسنة النبوي. إن المدارس الدينية هي الحصن الأول لحفظ كتاب الله وسنة النبوية، حيث تخرج حفاظ القرآن والعلماء المتبرعين في الفقه والشريعة الذي يضيئون الطريق للأمة في شؤون دينها ودنياها. الثاني، إحياء اللغة العربية. هذه مدارس تحافظ على لغة القرآن الكريم، فيه تعلم الطلاب قواعد اللغة العربية مما يربطه بمصادر الإسلام التشريعي الأصلية. الثالث، إعداد الدعاة والمصلحين. تخرج هذه المدارس دعاة ينشرون رسالة الإسلام ويعملون على إصلاح المجتمع وتوعيه بأهمة الأخلاق والقيم. الرابع، التصدي للأفكار الهدامة في عصرنا هذا، حيث تنتشر الأفكار الضالة والإلحادية. تقف المدارس الدينية سدا منيا أمام هذه التحديات، وتخرج علماء قادرين على الرد بالحجة والبرهان. الأثر البارز للمدارس الدينية: الأول، تعزيز المادة الإسلامية. لعبت هذه المدارس دورا كبيرا في توحيد الأمة الإسلامية في باكستان وخارجها عبر تربية الأجيال على القيم الإسلامي التي تدعو إلى المحبة والأخوة. الثاني، خدمة المجتمع. لم تنتصر المدارس الدينية تعليم الشرع فقط، بل ساهمت في العديد من مشاريع الاجتماعية، مثلا إيواء اليتامى وتقديم رعاية المحتاجين. أيها الأحبة، واجبنا تجاه هذه المدارس كبير. علينا أن ندعمها ماديا ومعنويا، وأن نوفر لها الوسائل لتطويل مناهجها ودمج العلوم العصرية مع التعليم الديني، حتى تخرج علماء قادرين على مواجهة التحديات العصر بروح الوسط الإسلامية. وفي الختام، أسأل الله أن يبارك في هذه المدارس، وأن يخرج منها علماء ربانيين ينشرون نور الإسلام في كل أرجاء العالم. ونسأل الله أن يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا، وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين أهلهم وخاصة، وما علينا إلا البلاغ.